يقوم التين بتزويد الحامل بالعديد من العناصر الغذائية المهمة مثل الفيتامينات والمعادن وغيرها، كما يحمي الجنين من الإصابة بمشاكل الحبل الشوكي، ويحافظ على نمو مخه بشكل طبيعي، ويحفز إنتاج خلايا الدم الحمراء، هذا لاحتوائه على حمض الفوليك وفيتامين باء، ويعالج التهابات اللثة والفم، بالإضافة إلى التقرحات، ذلك بمضغ عدة ثمار من التين أو المضمضة بمنقوعه 4 مرات يوميا. إن التين يقوم بتغذية الشعر وتقويته، ما يساهم في منع تساقطه، ذلك بفرك فروة الرأس بمغلي أوراق التين الجافة 2 في اليوم، كما يقوم بتسهيل عملية الهضم وتنظيم مستوى ضغط الدم، هذا لاحتوائه على البوتاسيوم، كما يحمي من إصابة الجنين بالتشوهات الخلقية، وينظم حرارة كل من الحامل والجنين، ويقوم بتزويد الحامل بالطاقة اللازمة للقيام بمختلف الأنشطة. إن التين المجفف يقلل من الاكتئاب أو الشعور بالتعب والإرهاق، هذا لاحتوائه على نسبة عالية من البوتاسيوم عن طريق تناول منقوع التين أو مربى التين، هذا يزيد في إضرار الحليب خلال فترة الرضاعة، ومن الممكن الاستفادة منه. يحتوي على الألياف الغذائية التي تساعد في الوقاية من أمراض القلب والسكر، كما تعمل على تنظيم زيادة وزن الحامل، كما يحسن من عملية الهضم عن طريق منع الإمساك الشائع عند الحوامل، كما أنه يحافظ على مستوى ضغط الدم ويقي من ارتفاعه. يحتوي على كمية كافية من الحديد والتي تمنع الإصابة بفقر الدم، كما يقلل من خطر ارتفاع ضغط الدم وتسمم الحمل، ويساعد الجنين على تنمية العظام والأسنان والأعصاب، ويعزز من تكون العضلات بطريقة صحية وسليمة، كما يحسن من السيطرة على العضلات وضغط الدم، ويساعد في منع ارتفاع ضغط الدم. يحتوي على نسبة عالية من الزنك والأوميجا 3 وفيتامين ب6، ويحتوي على إنزيم بروتيني يساعد في عملية الهضم المفيدة لصحة الحامل والجنين. إن التين المجفف يزيد من مستوى الكالسيوم، وتكمن أهمية الكالسيوم في تطوير العظام والأسنان، ويساعد المرأة الحامل في تقوية عظام جسمها أثناء الحمل. وتشمل فوائد التين المجفف أثناء الحمل في استهلاك حمض الفوليك وأوميجا 3، وهذا من شأنه أن يسهم في نمو الدماغ عند الجنين في الشهور الأولى من الحمل. إن تناول التين أثناء الحمل يساعد في اتباع المرأة الحامل وجبات غذائية مفيدة للجسم، وعدم التفريط في تناول الأطعمة المختلفة المضرة بالجنين والحامل، ويمنع الجنين من الإصابة بفقر الدم والتعب، ويحارب فقر الدم في الجسم أثناء الحمل عند المرأة الحامل. يحتوي التين على نسبة عالية من الحديد، هذا يساعد في الحفاظ على إمدادات الأكسجين المناسبة للطفل في جسم المرأة الحامل، ويعود بالفائدة عليها وعلى الطفل. ويساعد التين في الحصول على الألياف الغذائية الغنية، هذا لتنظيم حركة الأمعاء وزيادة الهضم، ويمنع الإصابة بالإمساك.